اعزائي المشاهدين، اليوم جيتكم بوصفه جديده. وصفه اليوم هي وصفه العدس اللي خيرت نديرو معكم اليوم هو العدس هذا الاحمر النوعيه هدايا لونتي روج. والطريقه اللي حنديرها معكم اليوم هي على الطريقه السوريه. يعني بالمناسبه نوجه تحيه كبيره لزميلتي في العمل اللي عطات لي هذه الوصفه، وهو كان عطاها لها ان شيف سيريان، يعني عندها بزاف من عطاها هذه الوصفه، واليوم عطاتها لي قالت لي ماذا بيا ديريها ويستفادوا منها الجميع. اذا اعزائي المشاهدين، باش نحضروا هذه الوصفه اللذيذه جدا نسحقوا المقادير اللي راكم تشوفوا فيهم الان. مقادير جد بسيطه كما راكم تشوفوا هنايا. هنا راني درت رطل تاع العدس الاحمر هذايا. في هذا الرطل نسحقوا 5 حبات جزر، نسحقوا 2 حبات بصل متوسطين الحجم، نسحقوا سنينات ثوم، ماشي حندير كامل هذا الراس، حندير واحد 3 حتى ل 4 سنينات ثوم. نسحقوا هنا قطعه دجاج ان بلون تكولي خيرت، هنا درت فقط نصف صدر دجاج. نسحقوا شويه مارغرين. بالنسبه للتوابل الفلفل الكحل والكمون، نسحقوا ايضا الزيت ونسحقوا لا مارغرين. اذا اعزائي المشاهدين، هادو هما المقادير تاعنا باش نحضروا هذه الوصفه. ندوز مباشره لطريقه التحضير اللي حتكون جد بسيطه. اذا ندوز مباشره. هنا فقط قبل ما نبدا عمليه التحضير تاعي، هنا فقط نسيت ما ذكرتش النعناع اللي هو ضروري جدا وتري امبورطون في هذه الوصفه. اذا هنايا كما راكم تشوفوا هذا النعناع اليابس، اذا هنا حنفتوه في الاخر. هنا الدور تاعو هذا النعناع حيكون في الاخر. اذا اعزائي المشاهدين، انا هنا واش ندير؟ ناخذ الجزر تاعي البصل والثوم نقشرهم ونقطعهم قطع عشوائيه ونعاود نولي. الوغ كيما راكم تشوفوا انا بعد ما قشرت الخضر تاعي وشلتهم، اذا ناخذ طنجره تاعي اللي حندير فيها. انا حنستعمل طنجره الضغط نقطعهم قطع عشوائيه. اذا ندير مباشره ناخذ طنجره الضغط تاعي كيما راكم تشوفوا. اذا نبدا نقطع فيهم لداخل بطريقه عشوائيه. اذا ندير مباشره. راكم تشوفوا انا بعد ما ضفت حطيت الخضر ديالي الجزر البصل والثوم، مباشره ناخذ قطعه الدجاج تاعي هكذايا كيما راهي ونحطها هكذا بلا ما نقطعها. هنا مباشره ناخذ توابل تاعي ونضيفهم. اذا كيما قلت توابل نستعملهم، عندي توابل 2 فقط. ندير حوالي ملعقه صغيره تاع القهوه تاع فلفل، عفوا تاع الكمون كيما راكم تشوفوا هكذا. هنا الكمون حنعاود نولي ليه مع الاخر. اذا هنا راني درت ملعقه ونعاود نولي نزيد ندير في الاخر. نزيد ندير ملعقه صغيره تاع الفلفل الاسود. اذا نزيد ايضا ملعقه صغيره هكذا، مام با يعني صغيره على هذه تاع العتاي، ما نديرش بزاف الفلفل الاسود كما راكم تشوفوا هكذا. نزيد ناخذ الزيت ونضيف ملعقه اللي ندوزنوا بها تاع الزيت كما راكم تشوفوا هكذا. عفوا ندير هنايا 2 ملاعق كبار اللي ندوزنوا بهم، وزيد نضيف ملعقه تاع لا مارغرين كما ذكرت في المقادير، يعني نسحق لا مارغرين. هنا حنضيف ملعقه صغيره تاع لا مارغرين، ملعقه تاع الاكل يعني كما راكم تشوفوا هكذا. هاد الكميه تكفيني. اذا هكذا بهذا الشكل ناخذ الطنجره تاعي ونديرهم يتقلاو لي شويه قبل ما نغلق عليها. اذا ندوز مباشره كما راكم تشوفوا لهنايا هكذا، نديرهم يتقلاو لي على نار هادئه. الوغ كما راكم تشوفوا هنا راني درتهم يتقلاو. اذا نديرهم يتقلاو شويه ياخذوا لي تحميره مليحه، نغطي عليهم بيان سور ونخليهم يتقلاو ونعاود نولي باش نمرق. هنا من جهه واحده اخرى راني درت الماء تاعي غلي باش نمرق به. اذا نتلاقاو في الماء بعد. هنا راني عاودت وليت نسيت ما ذكرتش الملح في المقادير وما ضفتوش. اذا هنايا بيان سور الملح ماشي غنستغناو عليه. اذا هنا ناخذ حوالي ملعقه صغيره هكذايا تاع الملح، ما نديرش بزاف كما راكم تشوفوا هكذا، ونضيفها بيان سور. اذا كما راكم تشوفوا بعد ما ضفت الملح تاعي نزيد ايضا نخلط كما راكم تشوفوا هكذا. نخلي المقادير تاعي تقلاو مليح ونعاود نولي. الوغ كما راكم تشوفوا هنا بعد ما تقلاو الخضر تاعي، اذا كما راكم تشوفوا هنا مباشره نضيف الماء تاعي اللي درتو يغلي كما راكم تشوفوا، نضيف عليه الماء هكذا، نديرو انفيرون كاسرول ونزيد نضيف العدس تاعي من الفوق.
هنا بعد ما ضفت الماء اذا ناخذ العدس تاعي ونضيفه مباشره فوق الخليط تاعي باش نخليه يطيب بيان سور. اذا كيما راكم تشوفوا هكذا. انا قلت درت رطل، الكميه اللي درتها هي رطل. اذا نخلط مليح هكذا، يعني كاسرونه تاع الماء اللي درتها ترفد لي واحد ريتله ونص تكفي هنايا. ولا شفت مع الاخر خصني نزيد ندير. اذا نعاود نغلق على لا كوكوط ديالي. انا قلت انا درت في لا كوكوط طنجره الضغط، نغلق عليها ونرجعها طيب لي فوق النار بيان سور حتى يطيبوا المكونات تاعي اللي ماشي حيطولوا. الوغ كيما راكم تشوفوا هنا العدس تاعي راهو طاب. اذا مباشره نحلو ونحي قطعه البولي هذيك تاعي باش نفتتها. اذا كيما راكم تشوفوا هنا ناخذ ناسيات نحي القطعه تاع البولي تاعي هاديه باش نفتتها ونعاود نرجعها بعد ما نميكسي كلش. اذا كيما راكم تشوفوا هكذايا. الان بعد ما نحط القطعه تاع البولي ناخذ لو بغا ميكسور ديالي ونميكسي كلش. الوغ كيما قلت هنا كيما نميكسي كلش بون كيما نميكسي نزيد نفتت الدجاج تاعي لهنا ونخلط كلش، نزيد نضيف له شويه ما ولا لقيتو شويه عقد ونعاود نولي. الوغ كيما راكم تشوفوا هاي ليك لا تيكستور اللي تحصلت عليها هنايا. كيما راكم تشوفوا راهو شويه عقد. انا هنايا دو بريفيرونس نزيد له شويه ما كيما قلت نشوف على حساب لا تيكستور ديالي. اذا كيما راكم تشوفوا هنايا معايا نجيب لا كاسرول ديالي تاع الماء اللي درتو يغلي سخون بيان سور، ونضيف شويه ما حتى نحصل على المزيج اللي راني حباتو. اذا هكذا كيما راكم تشوفوا هكذا راهو مليح بهذا الشكل هكذا. اذا هنايا هذه لا تيكستور اللي مسحقتها هنايا. كيما قلت نزيد نفتت الدجاج تاعي ونضيفو لداخل. الوغ كيما راكم تشوفوا انا بعد ما ميكسيت كلش الدجاج تاعي هنا راني فتته مباشره نديرو لداخل. نعاود نخلط مليح هكذايا، نعاود نديرو فقط يغلي لي شويه واحد الغليه ولا زوج هذا المزيج، ونعاود نفتت عليه هدايا النعناع اليابس ونزيد له الكمون. اذا نتلاقاو فيما بعد ما نديرو يعاود يغلي لي شويه. الوغ مباشره ناخذ العدس تاعي اللي راهو غلا، قلت نخليه يغلي لي غليه هكا كلها زوج. كيما راكم تشوفوا هنايا العدس تاعي راهو غلا. اذا مباشره نعاود ناخذ الكمون ديالي نضيف حوالي ملعقه تاع القهوه كيما راكم تشوفوا لهنايا هكذا، ونزيد نضيف النعناع اليابس هذايا نفتتو هكذا، ناخذ بشويه ونفتت من الفوق. يعني هذه لاستيوس تاع هذا العدس باش يعطينا الذوق هذاك مميز شويه هكا. نفتت اونفيرون واحد الملعقه كبيره تاع الاكل هكذا. كيما راكم تشوفوا هنا بعد ما فتت هذه الكميه مباشره نخلط هكذا، نخلط مليح هكذا بهذه الطريقه. بعد ما زدت الكمون قلت النعناع خلطهم، نعاود نغطي عليهم ونخليهم نخلي هذاك الذوق تاع النعناع مع الكمون يطلق لي. نشوفوا الطبق تاعنا جاهز فيما بعد. الوغ هنا كيما راكم تشوفوني حنوري لكم كيفاش جات من الداخل نسقي معاكم. اذا كيما راكم تشوفوا هاي ليك اللي يحبها كما يقول لك شويه ميها على هذه بيان سور يزيد لها الماء. انا نفضلها هكذا للاطفال هكذا. اذا كيما راكم تشوفوا اذا نكمل نسقي انا لي زاسيات تاعي كامل ونعاودو نشوفوا الصحن تاعنا جاهز في طاوله التقديم. نتلاقاو فيما بعد. الوغ كيما راكم تشوفوا هاوليك الطبق تاعنا لهنا جاهز في صحن التقديم. هذا هو الشكل تاعو النهائي. اذا هذا هو البويون تاع العدس تاعي لهنا جاهز بهذا التزيين البسيط. يعني درت شويه فتت شويه نعناع يابس من الفوق كيما راكم تشوفوا. هاوليك الصحن الاول. الصحن الثاني كيما راكم تشوفوا هاوليك انا كنت قدمت الطبق تاعي لهنايا مع سلطه تاع الفلفل مع الطماطم وزدت اكومبانيتها بالفلفل الحار بزيت زيتون.
اذا اعزائي المشاهدين، هذه هي الطريقه تاع الزميله تاعي في العمل. نشكرها على الوصفه، يعني نتيجه رائعه. نقدم لها تحياتي الخالصه، ونتمنى لها عام جديد بمناسبه العام الجديد. ان شاء الله ينعاد علينا بالخير والبركه. اذا اعزائي المشاهدين، هذه الطريقه تاعي في تحضير هذا الطبق. اذا عجبتكم ما عليكم غير ديروا جيم ولا كومونتير، واذا كنتم اول مره تدخلوا القناه ما عليكم غير ديروا ابوني باش يلحقكم جديد معايا في الاعداد المقبله ان شاء الله. بهذه الصور الجميله نخليكم ونقول لكم الى اللقاء.